بسم الله. شنو السلام عليكم مشاهدينا الكرام، حنايا في شefchaouen طلبنا فطور. مرحبا بكم. كما كتشوفوا الجو واعر. هاينا وانا هذا خير يعطيك الصحة. بسم الله على بركة الله. شحال هادي؟ كاين درهم كيلو. شنو هادي الشيشه؟ شيشه شيشه شحال قلتي لي؟ كاين درهم كيلو. ديري واحد السكينه. الشيشه محمره هذيك. هذه هي محمره هذه بزاف. وهذا حضري الأول. ورا شيء شكرا.
هذا ما كياكلش على شويه هذا جبل صبانيطة. بارك الله عليك انا دينا اللايك دير فيها شويه د مطيشه وشويه ديال بربر وبصله وشويه د شلاط ما شاء الله. بسم الله. هل كتشوفوا المشاهدين احسن ساندويتش في شاون؟ شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. شكرا بزاف. صحة. دابا هادشي مصاوب هنا في الشاون ولا؟ هادشي مصور هنا ما عندك هنايا. مرحبا بك. جيلاتو ايطاليانو تو طالياني. برودوي ايطاليان. ما شاء الله. السلام عليكم. خويا لاباس؟ شنو عندك كدير هنايا كان؟ السلام عليكم. حلاوي؟ العواصر؟ تبارك الله. كاين زعزع، كاين نطياس، كاين فلا، كاين كلشي الحمد لله. ما شاء الله. اخي وديني شويه الحلاوي للدار، خلطني شويه. ايوا صوب هادشي انت ولا في الدار عندك؟ كاين واحد الخدامه وبنات ورجال الله يخدموا في الفرن. الله يحفظك. هما كيصوبوا هادشي كيجيبوها لك حتى لهنا ياك؟ حتى هنا. ما شاء الله.